بص يا احمد، تعالى احمد، احمد تعالى بس، تعالى امسك الكاميرا كده. تعالى صورني بس، صور كده، امسك يا سيدي. تمام. تعالى على البيت كده، مفيش حد يساعد الجيف فوق اهو، جيف قدامك اهو، هتخبط فيه بس. تمام. ايوه انا مش عارف تخبط فيه، ان شاء الله تخبط فيه. بقول لك بس، انا بقول لك يعني في قفل بره، ازاي يبقى واحد جوه فيه؟